اهلا وسهلا فيكم يا جماعه بفيديو اليوم. يعني كل ما راح ادخل على انستغرام، كل ما راح ادخل على واتساب، راح اشوف بس الحالات. يعني هيك راح ارفه شوي عن نفسي، ادخل اشوف الناس ايش منزله ستوريات وقصص، بلاقي اغنيه يا ليل ويا لعين، كل واحد مصور لي من جوا السياره يا جماعه، ويا ليل ويا لعين، وواحد ما ضل غير افتح الشباك يطلع لي اغنيه يا ليل ويا لعين. فالغنيه صارت تطلع لي في كل مكان. يعني انا شايف انه الغنيه خلاص صارت ترند، والاغنيه لحد الان يعني صار لها نازله 8 ل 9 ايام وجايبه 11 مليون مشاهده لحد الان. يعني هذا الموضوع ففيك تقول انه هي غنيه ترند. فخلينا نشوف مقاطع التيك توك تبع هاي الغنيه، خلينا نشوف الناس ايش ابدعت بهاي الغنيه. هاي هي الغنيه الاصليه تبع الشامي، يعني من المصدر عم نجيب لكم، عرفتوا كيف؟ منزلين عليها 79.4 آلاف مقطع لحد الآن كمان. فخلينا نبلش من أول مقطع. ده شوي، هي مو تيمار، أنا بعرفه تيمار من فيديوهات هداك اسمه وائل. تيمار ايش عم تسوي؟ فتحتي هيك كاميرا خلص قررتي تشيلي المكياج؟ عمري العيد هيتين بنظرة زوي من بعدك عمر ما هوينا. هلا ما كثير بين المنتج اللي انت بتستعمليه، كنت رح اقول انه عم تسوي اعلان بس ما اتوقع تكون عم تسوي اعلان. بس ليش يا تيمار هيك فورا قررتي انه يلا بفتح هيك وبحط اي اغنيه مثلا ترند وبمسح المكياج وبحط ايش هو؟ ما بعرف انا صراحه المنتجات هدول تبع ما بعرفهم. فازلين بس بعرف هذا مو فازلين، انا متاكد مو فازلين. انت يا ليدي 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 يا ويلي. تغير، لا تغيرت مثل العاده جد، يعني قبل وهلا متغيره مثل العاده، كانه هيك حسيتها رجعت اصغر. انا هيك شفت المكياج بكبر ولا ايش؟ لا جد انا رجعت اصغر، انا هيك شايف اللي ببعده. يا العين من بعدك عمر ما هوينا. ليه يا حمزه؟ يعني ابدا ما نكحت مكياج ابدا. يا العيد هيتين بنظرة زوينه هي الليل السلو موشن. هذا السلو موشن ايام زمان هاي بدايه التيك توك. يعني هيك اول فيديوهات تيك توك طلعت ميوزيكلي، بعد الميوزيكلي صار هيك يعني تعمل مثلا فيديو وبعدين لازم تحط فيه سلو موشن. هذا هيك الترند كان هذيك الفتره، لحد الان يعني بيستعملوه الناس بس اقل من هذيك الفتره بكتير. يا ليل ويا العين كنت رح انزل عنه فيديو انه اليوتيوبر هذا اللي انرفض من حبيبته كان عم تقدم لها، وشوفوا يعني عم تقدم لها عم حاب يعمل هيك شويه قصص لذيذه وحلوه، فما تشوف غير العالم تجمعت، هو جمعهم ولا لحالهم تجمعوا ما بعرف. بعدين ببساطه قالت له لا ما بدي اتجوزك. كنت رح اعمل فيديو كامل عن هذا الموضوع بس انه شفت الموضوع شوي يعني ما كثير حينحكى فيه، ويعني كل الناس طلعت تحكي عن هذا الموضوع فقلت خلص. انتوا شايفين كمية الناس؟ يعني الناس جد تجمعت مثل عادي، ما شاء الله عن جد ما شاء الله. هذا الفيديو خلص بس لهون، ما فرجيتنا ايش صار. يعني هو كلكم تعرفوا ايش صار بس انا حبيت انه نشوفه مع بعض. يعني ايه تيمار ضل طلع لي تيمار خلص فيديو واحد خلص الموضوع. هلا انه رجعت حطيت مكياج ويلا نسوي فيديو تاني. عمر ما هوينا عمر يا العيد هيتين بنظرة زوينه مخلوقة بسيطة يا أخي، مو مثل ليا حمزة. ليا حمزة بتحط 100 ترانزيشن و100 قصص سلو موشن ويلا وحركات، ولازم تكون عاملة شعرها عند كوافير وحاطة ميك اب عند شي واحد. يعني هيك لازم تكون مظبطة حالها على 24 لحتى تعمل فيديو. بس سبحان الله تيمار تحسوها بسيطة، تعمل يمكن ميك اب في البيت وهيك تفتح الكاميرا وخلاص شوية حركات، ما في داعي لسلو موشن ولا ايديت على الفيديو، خلاص هيك بتنزله شو ما كان. تحسوها المخلوقة جدا بسيطة. لما بدك تعمل الترند على قد مصرياتك يا اخي، دايما كيمو محسس الناس انه هو جد ما معاه ياكل ابدا. بس حلو يا كيمو، حلو التواضع، يعني هاي النقطة ايجابية لك يعني.
هي ليل عمر ما هوينا عمر يا العيد هيتين بنظر. اوكي انه كذا ستايل ويعني شوي في كان حركه في الفيديو، فمو انه فيديو هيك عادي بس تطلع تعمل كم حركه. يعني انا حسيت انه فيه شويه شغل. يا العين من بعدك عمر ما هوينا عمر يا العيد هيتين بنظر. يا ليل يا العين من بعد. انتوا شفتوا لي اول كم ثانيه في الفيديو، يمكن حطيت 3 4 5 ترانزيشنات في نفس الفيديو في البدايه، بس انه مشان تشوفوا تجذب انتباه المشاهد هيك. هذا بالريلز او بالفيديوهات القصيره بشكل عام بحطوا الهوج اللي هو بيكون باول 3 ثواني من الفيديو، بس مو كل هالقد الهوج. هذا صار اسمه هيك انا صار راسي يعني. طيب شوي على المشاهد، يعني احنا جد هيك رجينا معك. اولاد وحرام هي ليل من بعدك عمر ما هوينا. لا شوي، هذا مو نفسه اليوتيوبر اللي كان عم بتقدم له من رفض والقصص هاي. هذا الفيديو نزل قبل ولا بعد ولا شو صار؟ ثواني، هذا الفيديو نازل منذ 3 أيام. هذا حساب مين؟ خلينا نشوف. اوكي الحساب طلع ميك اب ارتست، ما طلع له علاقه طاول في الموضوع. شكله هذا الفيديو مصورينه من قبل. بس يا اخي اذا هي جد بتحبك ليش رفضتك؟ يمكن المخلوقه توترت من عدد الناس. هلا هي اكيد لازم تكون يعني سمعت من اصوات الناس انه في حوالينا كثير ناس، لانه هي كان بس مغطين عيونها. يعني هي لازم تكون عارفان انه لما تفتح عيونها رح تلاقي كثير ناس، رح تشوف هاي الرهبه. يمكن هي هيك خافت من الموضوع انه في كتير ناس وهذا، لانه يعني انت بتحبها وبتعرف هذا الموضوع، لازم تكون يعني عارفان هذا الموضوع. اذا هي مثلا بتحب انه هذا الشيء يصير قدام الناس ولا ما بتحب يصير قدام الناس، لازم تكون فهمانه. يعني بتكون صراحة غبي إذا ما بتكون فهمان هذا الموضوع قبل ما تعمله. لازم هيك تلمح لها، تجيب لها، عرفت كيف، قبل ما تسويه. المهم مالنا فيها، وما كنت حابب أسوي فيديو عن هذا الموضوع اللي بعده. أولاد وحرام هي ليل ويا ليش حاسه هذا مقلد ستايل الشامي كله على بعضه؟ عن جد أول وهلة لما شفتوه ما حسيته إنه هو الشامي. هي ليل ويا عمر يا العيد هي يا ليل ويا العين على الجمال. كاتبة كابشن لحالها، ما شاء الله الثقة عندك فل. أنا بهنيك يا ما بعيب هذا الموضوع، بهنيك يا الثقة هيك عندك حلوة كثير. انتي يا ليدي ما بعدك ما انتي بليدي يا رفيق قلبي راكب لادا هتخسرك المية هالك اللي بجبل العرب قلبي ضاع الحب مديالي ماما حربتها حربي ما زيد فيكي قطعني اللي كان. يا ليل ويا العين يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. طيب صاحبك وين؟ وصاحبك بدنا صاحبك يجري كمان معك، يعني ليش عافك لحالك تجري؟ على اساس هذا كان شوي عم يعمل لك خلص ما عليك، عندي الموضوع المصاري هي شقفت وراء وسخ الدنيا، عندي الموضوع انا بدفع حق الوجبه. بعدين وين صاحبك تركك خلص هيك راح؟ يعني انا اللي فهمته انه هو بس دفع عن حاله وبعدين طلع راح. نصيحه، هذا صاحبك لا توثق فيه، كل شوي بيحكي شيء كلمه بعدين بتراجع عنها خلص انسى. فبس والله اكتبوا لي انتم رايكم كمان اذا حبيتوا اغنيه الشامي. انا صراحه بالنسبه لي يعني هي لذيذه الغنيه، بس يعني من كثر ما بتسمعها اي غنيه هلا انت بتحبها، اسمعها اول مره ثاني مره رح تحس كتير فخمه، بس اذا سمعتها 100 مره في اليوم رح تصير بلا طعم الغنيه. بعدين رح تسمع بعد فتره كمان رح تحسها كمان الغنية نفسها بس حلوة. فنفس الشيء صار معي أنا كمان. الغنية الشامي أول ما سمعتها كانت بالنسبة لي جدا حلوة، بعدين لما شفت إنه كل ما أفوت على ستوري انستغرام لرفيقي أو واتساب بلاقي واحد حيطة وهيك، فصارت تطلع لي في كل مكان، وهذا الشيء كمان بمللني منها. فهي حلوة، أنا يعني حبيتها. اكتبوا لي انتم كمان رأيكم إذا حبيتوها بالكومنتات، وشو حابين كمان يعني إيش في أغاني جديدة اكتبوا لي كمان تحت بالكومنتات، أو أفكار معينة نسويها كمان اكتبوا لي بالكومنتات. فبس والله يا جماعة كان معكم أندرو، بيس.